على السريع خبرني غرفة العمليات، قل لهم يجهزوا غرفة، في واحد انجلط لأنه دفع فاتورة الكهرباء. تفضل فاتورتك مليونين. مليونين؟ يعني بدي اشتغل شهرين مشان ادفع فاتورة الكهرباء؟ ايه شد حيلك شد حيلك، غيرك جبتوا 10 ملايين. يلا يا شباب حبيت تحت اللسان. اعطيني صدمات الكهرباء. ما في داعي ما في داعي. المريض اللي بعده، قصدي اللي بده يدفع اللي بعده. اجراءات طبية، معك القلب؟ لا. معك سكر؟ لا. مجلوط قبل هالمرة؟ ايه انجلطت مرة واحدة، كنت بحول باقة رصيد وانجلطت من سحرة. وضعك بخوف. جهز لي حباية تحت اللسان وجهز لي صدمات الكهرباء. مشي يا معين. فاتورتك 5 ملايين. على العمليات بسرعة، على العمليات. يا جماعة هاد ما هو حل، فاتورة تينة كلياتنا بنموت. هدو هاد ما هو حل، بدنا حل. طب شو الحل؟ شو الحل؟ الحل لازم نعترض ونعتصم ونقول لا لرفع الكهرباء. الحقوني. الله الله يا مفرج المصايب، الله الله يا مفرج المصايب، ترخص الكهرباء وتخلصنا من جلايب، ترخص الكهرباء وتخلصنا من الجلايب. اي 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 منيح جيت ماشي معنا على اعتصام. اعتصام ايش؟ ضد شركة الكهرباء، طلعت فاتورة 5 ملايين كلياتنا انجلطنا. لا انا مالي مصلحة. ليش مالك مصلحة؟ كم دبر لك شي غزوة او شي نصبة ليكون سعر كهرباء. لا ني سعر كهرباء ولا شيء، اصلا الكهرباء كلها ما بستخدمها انا. صدقتوا؟ كذاب. ليه عم تكذبوا لك؟ ما قصدي الكهرباء بشكل عام، انا قصدي كهرباء الدولة ما عم بستخدمها. لكن شلون عايش؟ ما بحسن ما اقول لك، بخاف يستدلوا عليها. فهمت عليك يا شباب، ما تم اعتصام، كل واحد على بيته. يلا مشي معي، قل لي منين اخذ كهرباء؟ استنى شوي، لا شوف في حدا عم بسمعنا؟ احكي الشغلة سر. لا يا اخي مو سر، بس العالم اذا عرفت كلها رح تركب منا. ليش ايش هي؟ هذا يا سيدي انا مشتري بطارية هورايزون، يعني الطاقة البديلة. هاي البطارية في منها 3 احجام، بتشغل لك البيت كله معك من 10 ساعات وانت طالع حسب صرفك. بس انا بعرف هي ما هي حقها قليل، مو بتجلط بتجقم. ايش غالي؟ لك كم فاتورة كهرباء بتطلع حقها، وبعدين بتضل عندك 30 سنة كهرباء ببلاش. 30 سنة؟ بيكون عم تخلطوا ولا؟ لا خيو امشي معي بتشوف بعينك، وفيها كفالة 10 سنين. 10 سنين؟ ايه. خدني عليه. يعني هي ما هي موجودة غير عنا؟ لا موجودة بكل سوريا، وانت بس اسأل على هورايزون. هورايزون؟ ايه. مشي معي. السلام عليكم. السلام، اهلا. معلم، صحيح عمل بطارية 30 سنة؟ لا، اكثر من 30 سنة. اكثر. صحيح فيها كفالة 10 سنين؟ في 10 سنين تبديل. مبروك. معلم تكتك، اعطيني بطاريتين، وحدة الي ووحدة لحماتي مشان ترضوا عني. مو قلت لك لا تخبر حدا؟ ايه ايه، حماتي ما هي غريبة.